السلامة الناس الكل، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناة مسيو. اليوم مش خدم لكم طريقة تحميل وتثبيت الويندوز 11 النسخة الأصلية. وقبل ما نبدأ في الشرح ما تنسوش الاشتراك بالقناة ولايك الفيديو، ما تنسوش تعطونا تعليقاتكم. توا خلينا نبدأ في شرح اليوم. باش نستحقوا هذا البرنامج ومش نستحقوا نسخة الويندوز بصيغة الإيزو، باش نستحقوا هذه فلاش ديسك. بالنسبة للناس اللي تسأل كيفاش تشارجي نسخة الويندوز، أنا أخذت لكم جميع روابط التحميل في التدوينة، رابط التدوينة أسفل هذا الفيديو. بالنسبة لطريقة تحميل الويندوز سهلة، ندخلوا لهذا الموقع، هو موقع تابع مايكروسوفت. باش نختاروا ويندوز 11، نضغط على داونلود، بعد نضغطوا بعد ننزل الأسفل نضغطوا نبحثوا على ونختاروا اللغة اللي تساعدنا. موجودة العربية، موجودة الفرنسية، موجودة الإنجليزية. نختار الإنجليش، نختار كوفي مي، نختار زر هذا 64 بيت داونلود، نضغط عليه. من بعد كما تشوفوا مش جينا في الإديام نسخة الويندوز. أنا مش باش خاطر عندي منها، باش نعمل كانسل. بالنسبة لطريقة تركيب الويندوز على فلاشة، باش ندخلوا لتطبيق الرسمية، نضغط على ماركي، نضغط نيو، باش هونيا نختار كبرنامج فلاشة. كيما تشوفوا هوني نختاروا الفلاش ديسك، وهوني نختار على السليك، نختار نسخة الويندوز. هوني انتي ونسخة انتي والكمبيوتر متاعك. كان الكمبيوتر متاعك يدعم MBR تختار MBR، كان الكمبيوتر متاعك يدعم GPT تختار GPT. أنا الكمبيوتر عندي يدعم MBR. ومن بعد نضغط على ستارت، تضغط على ستارت، تضغط اوكي، وتستنى لتكمل هذه عملية حرق الويندوز على الفلاشة. وتوا بعد ما نزلنا نسخة الويندوز وحرقناها على فلاش ديسك، توا مش نثبتوها على الكمبيوتر. مش نغلقوا الكمبيوتر متاعنا، باش نغلقوا الكمبيوتر متاعنا. بعد ما غلقنا الكمبيوتر مش نعاودو نفتحوه، ونضغطوا على زر البوت ميني. كل كمبيوتر وكيفاه. بالنسبة للنوفو F12، ما نسوش تركبوا الفلاش، ومش نختاروا هذا USB فلاش درايفر بامب بارتيشن 1. نطلع اونتري، ونستناو لتفتح واجهة السيت تايب أو واجهة الانستالاسيون متاع الويندوز 11. كما تشوفوا هذه واجهة
انستالاسيون، تختار اللغة اللي تحب عليها، الأولى language to install، الثانية التايم والفورمات، أنا الوقت والفورمات، أنا مش هختارها أنجلي. مش نختار انجلش. انجلش عربي مرد، نختار يو اس، نختار انستال ناو. هون يطلب منك ندخل كود التفاعيل، أنا ما عنديش كود تفاعيل، نضغط على I don't have a produit key، نضغط عليها. هوني مش هتقدر تختار ويندوز 11 home in single language education in pro education in. هني الآخرين، احنا اللي تهمنا هي ويندوز 11 برو، هذه احنا اللي تهمنا. بعد نطلع next، نطلع accept، نطلع next. باش نطلع هذه install ويندوز only، نطلعها باش نعملو فورمات اللي كان فيه الويندوز 10، نعملو فورمات. بعد نعملو delete، كيف هذا نعملو delete، هذا أيضا delete. أنا كان القرص هذا فيه ملفاتي وبرامجي، مش خليه مانيش باش نعمل لا فورمات ولا ديليت. طبعا نجو للبارتيشن هذه، نطلع ناو، نحطو ابلي، نحطو اوكي. باش نطلع نيكست. طبعا نستنى الويندوز طبعا نستنى تكمل عملية تثبيت الويندوز. انا مش مش هسرع الفيديو باش ما نطولش عليكم. توا كما تشوفوا هذه انبثقت لينا. توا طلب مني نختار الدولة، باش نختار تونيزي، نضغط يس. طبعا باش نختار اللانجوج الخاصة بالكيبورد، باش نختار انجليش أو نختار يو اس. انت تختار فرنسية أو اللغة اللي تحب عليها. ويطلب منك نزيد لغة أخرى، أنا ضغطت اللغة العربية، عرب تونسي. يطلب مني نربط، يطلب مني نكونكتي بالوفي، أنا مانيش باش نكونكتي توا. نضغط I don't have internet، نضغط على continue with limited step. يطلب مني نختار اسم، مثلا نختار بلال، هكا بلال. نضغط على next، مانيش نختار باسورد، نضغط على next. يطلب منك، أنا مش خلي اللوكيشن مفتوحة، فيلد ماي ديفايس مفتوحة، ومش نسكر الآخرين الكل، مش نسكرهم. نضغط accept.
طيب استنوا هذه اللي تكمل. كما تشوفوا فتح لنا ويندوز 11. هذه هي واجهة الويندوز. نشوفوا ويندوز 11 برو. كما تشوفوا نجحت لنا عملية تثبيت الويندوز. هكا نكونوا كملنا هذا الفيديو. ما تنسوش تشتركوا بالقناة ولايك الفيديو. بسلامة.